بغيت ناكل وما فيا ما يمشي لشي restaurant، ولكن عندي واحد الحل واعر. غادي نصايب KFC بوحدي في الدار وفي 5 دقائق ولا قل، غير 2 دقائق. يلا. شوفي شنو مشيت شريت. مشيت خديت هاد ال paquet ديال الفريت اللي مقطعه ومقشره ومقاده، وخديت هاد les nuggets، هاد الدجاج، هذا ستيك ديال الدجاج اللي مقاد حتى هو، وهاد les nuggets، وهاد البرجر هذا حتى هو موجود، وخديت هاد الصوص ديال بيجي وهاد الصوص ديال ستار مايونيز، وجيت للدار وصايبتهم. ها نتوما، قليت الفريت وقليت الستيك وها هو البرجر موجود. اسكت. نصايب لك شي حاجة تاكليها ولا باش تبقاي بالجوع؟ لا صافي، راني كليت، راني صايبت برجر راسي. واو، وليتي طايري، وليتي تصايبي بوحدك داكشي. وشنو الخدمة ديالي انا؟ انا جاي نخدم عندكم هنايا باش لا خصتك شي حاجة نصايبها ليك. اه لطيف، اه لطيف، اه لطيف. دغيا مشيتي صايبتي هادشي، وهادشي راه كاع ما يشبعك. لا، هادشي زوين، عجبني، شكرا بزاف. صافي، غير خليني عليك، يلا بسلامة، bye bye، انا غادي المدرسة.